حبيبتي ايس كريم. قولي بسم الله. حاضر حبيبتي. ايس كريمات. لولو وش ممكن نسرق ايس كريماتهم؟ wow فكرة حلوة. شاطرة حبيبتي. خلاص خلص الايس كريم. الحين نشيل الايس كريمات الباقية عشان نوديها الثلاجة. يلا مشينا. يلا خلينا نروح نسرق الايس كريمات. لولو خذت ايس كريم. نروح نشوف الايس كريمات. مفتوحة الثلاجة. مخليني بس ايس كريم واحد. انا اوريكم اليوم يا توتو. yes خلينا الايس كريمات. yummy. سارقين الايس كريمات ها؟ تعالي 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 تعالي. خلصت الايس كريم. Wow chocolate wow. لولا اعطيني. لا ما راح اعطيك، بس هذا حقي. أنا الحين أسرقها. يامي. وين أخذ؟ ريد. يامي. لو خليني أشيل قبل أن تشيل. الحين بشيله قبل أن أشيلي. بيبي خذ. أخيرا راحت. عطني. لعل ما تضحك على بيبي. بيبي خذ. خذ بيبي. مع السلامة بيبي. يمي. شوكلت حقي. لولو لولو شو نسوي معك مقلب؟ فكرة حلوة، بس وش نسوي؟ أنا عندي خطة حلوة، انفتحي ضرر وأنا أعلمك. الحين أبدأ بخطة. لولو لا تضحكين بعدين مالك يكشفنا. يا سلام. أروح أنادي مالك الحين. هذا؟ شو مسوين انتم؟ نحن نسوي مقلب. مسوين مقلب. ليش تكذب علي؟ وش اللي عليك طيب؟ اللي عليك هذا كاتشب. تضحكون علي ها؟ الحين خلي الأشياء كبيرة وصغيرة. كذابة أنتي. طيب أجيب شيء كبير. الحين أجيب لك شيء كبير. يلا هذا هو شيء كبير. الحين أحاول. لا هو أنا الحين أحاول لأن أنت ما تعرف. أنت ما تعرف إني ضعيفة. كيف أول شيء الكبير؟ خاف الطفل. مالك لولا حولت كبير لصغير. صادق أنت؟ إيه. يلا نمشي نروح نشوفها. صادق انس انت تحولين الاشياء الكبيرة لصغيره؟ ايه. اسمع انس، انا عندي خطه بس لا تسمع الساحرة. شوف نبي نجيب الحين شيء كبير نقول حوليه صغير، وشوف كيف تحول، خلينا نراقبها، زين؟ يلا. هذا هو يا انس النوتيلا، نبيها تحولها لكبير. شوفي يا ساحرة، احنا جبنا لك نوتيلا صغيرة ونبغاها نوتيلا كبيرة، وخري الفشار هذا، نبي النوتيلا تصير كبيرة. ركز مثل ما قلت لك، ركز. الحين اوريك احاول الى كذا، هذا كذا، بس هذا كذا. ايه تشوفون العصا السحرية؟ كيف كذا؟ حولتها كبير، صار نوتيلا كبير. خليني اتاكد. وجديد بعد. نجيب لها واحد مفتوح، ايش رايك؟ يلا يلا. هذا هو. اسمع انس، تعال تعال خلينا نفكه، خلينا نفكه عشان شوف. اسكت اسكت، الحين نعطيها الساحرة تحولها كبير. مشان سحرة، مشان سحرة. شوف يا ساحرة، الحين جبت لك أنا هذا صغير ونبي كبير مرة. اسكت تعلمها، ترى احنا فاتحين، لا تعلم انت، اسكت ها. طيب الحين احاول. يلا حولي لك كبير. ابركي بو. ها ليه صار كذا؟ ها ها ها. ضحكت عليها، شوف انا خططت لها صح. ناخذ هذا وناكله بعد جديد بعد. يا سلام. ها خذ يا ساحرة. ها صارت الساحرة تاكل معي. بسم الله نسينا نسمي. بابا بابا عينك اسوي لك مفاجأة. وش هي مفاجأة؟ لازم تغمض عيونك أول. غمض عيوني أول؟ إيه؟ طيب يلا الحين أغمض عيوني. لا مو كذا، كذا تقدر تغمض عيونك بقوة مرة. طيب خلاص أغمض عيوني بقوة مرة. غمض زين. شو شوي شو شوي، ترى ما أشوف شيء. وأنت بتديني أنت؟ ما أدري الحين. ايش بتسوون فيني؟ هذا مقلب. مقلب توني. عشان بعدين ما تسرقين. توتو اصبر اصبر لين بابا يروح. إيه؟ بابا راح، يلا جينا توتو. موجودة. خلينا نحسب. 1 2 3 4. 4. أني خذيهن كلهن. وين حلاوي والبالونات؟ ما فيها حلاوة. أخذين الحلاوة والبالونات. لا ما أخذناهن، توتي اللي ما أخذتهن. الحلاوة مع توتو؟ إيه. يلا الحين أشوف وأدور معكم. وين الحلاوة؟ وين الحلاوة؟ ها؟ حلاوتين هنا. هلو. الحلاوة مع توتو ولولو. يا حراميات، الحين أعاقبكم. تعالوا تعالوا أنا أوريكم. وقفوا هنا. أيوه وقفوا هنا، خلوكم هنا عشان بعدين ما تسرقين. عشان بعدين ما تسرقين. يوم انا حسرق بابا. لا توتو.